السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالنا مات ازاوي لشرح الدروس الثانويه والجامعيه. اليوم ان شاء الله غنشرحوا لكم الكور ديال لا لوجيك. بالنسبه لهذا الكور خاص بصحاب اولا باك بجميع المسالك ديالها العلميه، ورابيل بالنسبه لصحاب لافاك لو بروميير اني في مات انفورماتيك اسمي. المهم بالنسبه للكور ديالنا كتكون من تاع ديال لي بارتي. في لو بروميير بارتي غنشوفو فيها لا ديفينيسيون دي بروبوزيسيون ولا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون بروبوزيسيونيل et les quantificateurs اللي فيهم لي كونتيفيكاتور يونيفرسيبل و لي كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. وغنشوفو كذلك la négation d'une proposition, la négation de la fonction propositionnelle et la conjonction de deux propositions et la disjonction de deux propositions et l'implication de deux propositions et l'équivalence de deux propositions. في الاخير غنشوفوا لي ريزونمون لوجيك. في لافا غنشوفوا واحد الريزيمي ديال هاد لو كور. بالنسبه لهادو راه الرموز ديال هاد البارتيات. المهم بالنسبه لهاد لو كور اي حاجه درناها هنا راه غنشوفوا فيها ان شاء الله des exemples et des exercices. وعاوتاني غنشوفوا شي تويشات هنا. اون فوا تسمع بروبوزيسيون ولا سيرسيون ولا افيرماسيون راه عندهم نفس المعنى غير كل استاذ وباش كيخدم. بالنسبه لو سامبول ديال هاد بروبوزيسيون راه ممكن يرمز ليه استاذ ببي، ممكن كو، ممكن ار، كل استاذ واش يعجبو، ولكن اكثر هي كيرمزوا لهاد البروبوزيسيون ببي. عاوتاني غنشوفو بالنسبه لفري راه كنرمزوا ليه فهاد لو كور بواحد ولا في، و فوس كنرمزوا ليه بزيرو ولا اف. المهم ندوزو لو كور ديالنا وغيبان لكم هادشي. Premièrement, la définition d'une proposition. Une proposition est une phrase mathématique vraie ou fausse, pas les deux en même temps. يعني هاد البروبوزيسيون هي واحد الفراز في الماط، هي واحد الجمله في الماط ولا واحد النص. هاد النص ممكن يكون صحيح ولا خطا، وما يمكنش يكون صحيح وخطا في نفس الوقت. كنظن ان التعريف باين وواضح. نعاودو واش خاسرين حنا. هاد البروبوزيسيون هي شي حاجه في الماط، واحد شي مهم شي حاجه في الماط، نص ولا جمله ولا اي حاجه اللي ممكن تكون صحيحه ولا خطأ، وما يمكنش تكون صحيحه وخطأ في نفس الوقت. غندوزو لشي امثله وغيبان لكم هادشي اللي قلنا. لي زونسي سويفون سون دي بروبوزيسيون. ثلاثه هي المهم بي واحد بي جوج بي ثلاثه بي ربعه، هادو كامله سون دي بروبوزيسيون. قال لك في السؤال هنا ديتيرميني لا فالور دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون، يعني قال لك حدد لي هادو واش صحاح ولا خاطئين. ثلاثة إيتان أونتيي بير، واش ثلاثة عدد زوجي؟ لا، فوس. إذا غنديرو اف ولا غنديرو زيرو ولا اف بحال حيتاش قلنا في الدوبي ديال هاد لو كور قلنا ان زيرو و اف عندهم نفس المعنى اللي هي فوس. او واحد زائد ثلاثة واش كتساوي ربعة؟ هي كتساوي ربعة، إذا فغي. إذا غنديرو واحد ولا في 3 سيبيغي ستريكتمون 3. واش هادشي صحيح ولا لا؟ خطأ. علاش؟ حيتاش 3 أكبر أو يساوي من 3، وكون كاينه واحد تساوي هنا راه صحيح، ولكن بما أن عندنا هنا ستريكتمون إذا هادشي راه خطأ. إذا غنديرو زيرو اف يعني فوس. وعندنا عاوتاني كوس بي سيغ 4 سي انفيريور ستريكتومون ان دومي. واش هادشي صحيح ولا لا؟ خطأ. علاش؟ حيتاش كوس بي على 4 هي راسين 2 على 2، اذا هادشي فوس. اذا زيرو اف. اذا حنا جاوبنا على ليكزومبل قال لك ديتيرميني لا فالور دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون، يعني قال لك حدد ليا واش هاد لي بروبوزيسيون واش صحاح ولا خاطئين. وقلنا بان البروبوزيسيون ممكن تكون خاطئه ولا صحيحه، وما يمكنش تكون صحيحه وخاطئه في نفس الوقت، امبوسيبل. غندوزو دابا لا ديفينيسيون ديال اون فونكسيون بروبوزيسيونيل. on appelle en fonction propositionnelle tout énoncé contenant un variable x ou plusieurs variables x, y, z, etc. et que appartient à deux ensembles déterminés on noté p de x ou p de x, y, z, etc. المهم هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل هي اون فوا تشوف واحد الفراز اللي فيها واحد x
واحد الفاريابل اللي كتغير، عرف راسك راه كتهضر على لا فونكسيون بروبوزيسيونيل، ولكن يعطيك داك اكس لاش كينتمي لواحد مجموعه محدده، يعني واحد اونسومبل ديتيرميني. والرمز ديال هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل ممكن نرمزو لها بي دو اكس، اس دو اكس، ار دو اكس، اكسيتيرا. غنشوفو بعض لي زيكزامبل وغيبان لكم هادشي اللي قلنا. بي دو واحد دو اكس. Pour tout x de R, on a x زائد واحد إيكالا زيرو. هادي راه إتا فونكسيون بروبوزيسيونيل. علاش؟ حيتاش فيها واحد الفاريابل. هادا بي دو اكس، بي دو واحد دو اكس راه est une fonction propositionnelle. وهادي راه ممكن نحولوها الى مجموعه ديال لي بروبوزيسيون، حيتاش فونكسيون بروبوزيسيونيل هي مجموعه ديال لي فونكسيون، هي مجموعه ديال لي بروبوزيسيون. مثلا سي اكس égale à moins 1 راه on obtient une proposition pour vrai. علاش؟ حيتاش moins 1 plus 1 égale à 0. اذا غنحصلوا على واحد البروبوزيسيون اللي هي فري. مثلا عاوتاني سي اذا كان مثلا اكس ايكال 10 مثلا، واش 10 زائد 1 كتساوي 0؟ لا. اذا اون اوبتيان واحد العباره بروبوزيسيون اللي هي فوس. المهم كنتمنى تفهموا هذا المثال الاول. ندوزو دابا لي زيكزامبل الثاني. قال لك pour tout x et y dans R on a la valeur absolue ديال x plus y égale à la valeur absolue ديال x plus la valeur absolue ديال y. la valeur absolue هي القيمة المطلقة، يعني القيمة المطلقة ديال واحد ناقص 4 كتساوي 4. هذه هي القيمة المطلقة. القيمة المطلقة ديال 4 نفسها هي 4. المهم إلا عندنا واحد العدد سالب كتحولو لواحد العدد موجب. هادشي اللي كاين. المهم هذه راه حتى هي فونكسيون بروبوزيسيونيل. علاش؟ حتى هي فيها لي فاريابل. الفاريابل ديال هاد لا فونكسيون هي اكس و ايكغيك. اذا بي دو اكس ايكغيك حتى هي ات فونكسيون بروبوزيسيونيل. حتى هي راه ممكن نحولوها لزي دو بروبوزيسيون، ممكن نحولوها للعبارات. راه قلنا بروبوزيسيون هي واحد العباره ولا واحد النص ولا واحد الجمله، وبالنسبه لا فونكسيون بروبوزيسيون هي الداله العباريه. المهم في الاخير شفنا لا ديفينيسيون ديال البروبوزيسيون، عرفنا بلي هي واحد الفراز اللي ممكن تكون فغي ولا فوس، وشفنا بعض الامثله، وشفنا لا فونكسيون بروبوزيسيون اللي هي مجموعه ديال لي بروبوزيسيون. هذا لا فونكسيون بروبوزيسيون راه الا عوضنا بواحد النقطه كنحصلوا على واحد لا بروبوزيسيون. هادشي اللي كاين. غنمشيو نشوفوا لي كونتيفيكاتور اللي فيهم لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل او لي كونتيفيكاتور اكزيستونسييل. بالنسبه لي كونتيفيكاتور يونيفرسيل الرمز ديالها هو د مقلوبه. l'expression quel que soit s'appelle le quantificateur universel et c'est noté هاد مقلوبه. يعني une fois انت تشوف هاد quel que soit ولا pour tout راه ممكن تعوضهم غير بهذا الرمز صافي. مثلا quel que soit x appartient à R راه عندنا هاد x استثناء زائد 1 supérieur ou égal à 0. مثلا هذه راه ممكن تحولها لهاد الكتابة quel que soit x appartient à R عندنا x استثناء زائد 1 supérieur ou égal 0.
هاد لي كونتيفيكاتور جاو غير باش يبسطوا لنا الكتابات اللي عندنا في الماط. هذه هي الفائده ديالهم. غنشوفوا واحد ليكزومبل غيبان لكم البلان. écrire en utilisant les quantificateurs. واحد هادي راه ايتا فونكسيون بروبوزيسيونيل. فونكسيون بروبوزيسيونيل واحد، فونكسيون جوج، فونكسيون 3. بالنسبه للحل ديال هاد بروبوزيسيونيل واحد قال لك كيلكو سوا x de r on a x au carré plus 1 supérieur ou égal à 1. واش هادي بعدا صحيحه ولا لا؟ صحيحه مهما ينتمي ل r. هادي راه ايتا فغي، ايتا فونكسيون بروبوزيسيونيل فغي. اذا واحد قال لك حولها باستعمال هاد لي كونتيفيكاتور، حولها ليه للكتابه ديال الماط. المهم غنديرو عندنا كيلكو سوا، غنديرو هاد كيلكو سوا x appartient à r on a x أس 2 زائد 1 supérieur ou égal à 1. بالنسبه ل فونكسيون بروبوزيسيونيل جوج قال لك بورتو، راه قلنا بورتو هي بحال كيلكو سوا بورتو x دو r on a cos أس 2 زائد سينيس x أس 2 تساوي 1. يعني كيلكو سوا حتى هي x appartient à r on a cos au carré de x plus sin au carré de x égale à 1. حتى هادي راه غير كيلكو سوا x appartient à r. بالنسبه للثالثه حتى نقراو هاد لي كونتيفيكاتور اكزيستونسيال ونرجعو نجاوبوا على الثالثه. قال لك بالنسبه لي كونتيفيكاتور اكزيستونسيال ليكسبريسيون il existe au moins يوجد على الاقل. بالنسبه لهذه الترجمه بالعربيه هي مهما يكون ولا لكل، يعني تتشمل واحد لونسومبل، واحد المجموعه كامله. الا عندنا واحد المجموعه ديال الدراري مثلا ما عندناش داك الاستثناء كامله كنخلطوهم. بالنسبه لهذه لا، الا عندنا واحد المجموعه ديال الدراري كنخذوا واحد ولا جوج ولا ثلاثه، كنحددوا هذوك الدراري اللي بغينا. مثلا l'expression il existe au moins s'appelle les quantificateurs existentiels noté et se noté مقلوبه. واحد نشوف واحد ليكزومبل يبان لكم البلان. écrire en utilisant les quantificateurs il existe قال لك بروبوزيسيون الواحد il existe au moins x dans r tel que 3x au carré plus x moins 2 égale à 0. غنحولوها للكتابه ديال الكتابه ديال المطموم للكونتيفيكاتور en utilisant le quantificateur. بي واحد il existe اللي هي الرمز ديال il existe. il existe au moins x appartient à r tel que 3x أس 2 زائد x moins 2 égale à 0. احنا حولناها للكتابه باستعمال لي كونتيفيكاتور. بالنسبه ل 2 قال لك il existe au moins x appartient à r tel que x supérieur ou égal à 3. il existe x appartient à r tel que x supérieur ou égal à 3. هادي راه بغي علاش قال لك il existe، قال لك يوجد، كاينين عندنا شي اعداد من r الا حطيناهم هنا اكبر او يساوي 3. ممكن 4 5 6 ولا درنا هنا كيلكو سوا. الا درنا هاد كيلكو سوا هنا راه خطا، حيتاش كيلكو سوا كتقول لك جميع الاعداد اللي من r واش كبر من 3. لا، هنا قال لك راه كاينين شي اعداد في r اللي كبيرين على 3. اذا هذه راه صحيحه. المهم بالنسبه لثلاثه هي il existe بالنسبه لثلاثه il existe unique x dans r tel que x زائد 1 égale à 0. يعني هاد ثلاثه قال لك هاد الرمز ديال هاد il existe unique هو هذا. يعني راه كاين واحد عنصر وحيد، غير واحد. قال لك راه غير واحد، ماشي واحد ولا جوج ولا ثلاثه، قال لك غير واحد. قال لك il existe unique اللي هي هذا هو il existe unique، الرمز ديالها هو هذا. هذه il existe au moins على الاقل واحد ولا جوج ولا ثلاثه. هاد il existe unique واحد فقط. il existe unique x appartient à r tel que x زائد 1 égale à 0. يعني كاين عدد واحد اللي هو ناقص 1. باش تكون عباره صحيحه خصنا نديرو ناقص 1 هنا، وباش تكون واحده بروبوزيسيون فوس نديرو اي عدد من غير ناقص 1. المهم نرجعوا دابا لهذا المثال اللي مخلطين فيه هذا كيلكو سوا وهذا il existe. قال لك كيلكو سوا x apart de r plus
il existe r بليس هي من زيرو وجبد il existe من هي زيرو وجبد il existe y appartient à r بلس ايطوال يعني ما كانش زيرو. ولكن من زيرو وجبد ما كاينش زيرو تيل كو y ايكالا راسين دو اكس. باش نحولو هذه الكتابه ديال لي كونتيفيكاتور غنديرو قال لك كيلكو سوا هذه كيلكو سوا x appartient à r plus il existe y appartient à r étoile plus tel que x égale à racine de x. وحنا سالينا لي كونتيفيكاتور. المهم كنتمنى تفهموا هادشي اللي درنا في لو بروميير بارتي، واللي عنده شي سؤال ولا ما فهم شي حاجه يباسيه معنا في فيسبوك ديالنا ولا الواتساب. بون كوراج.